تحملي حالك وتمشي، ما ناقصنا فضايح. Sorry، عم تحكي معي؟ ايه والله يا baby عم بحكي معك. والله يا baby الفضايح اختصاصك مو اختصاصي. راجعت لك. فضايح ايه؟ تعي لهون بلا مشاكل. الله يستر. هون خليكي. زينة مو بنتك من اول. خلصينا بقى من هالاستعراضات يلي ما عم تخلصي منهم. ايه بلا هالحركات. لا خففي شوي من هالاستعراضات. خلصينا بقى، ولازم تستوعبي انه زينة ما أنا بنتك. سيف واخذتيه ما اختلفنا، بس كمان بدك زينة. صدى هون شو الفشلة؟ تعالي قدامي خلينا نرجع على البيت، يلا. شيل ايدك عني، لك عيب عليكم انت وياها اللي عم تعملوه، عيب عليكم، احترموا انه انا حامل. فظيعة قديش الكذابة.